كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار هذا. كنتمنى يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. كي دايرين مع هذا البرد؟ كي دايرين مع الصحه؟ وعلى ذكر البرد، بما انه فصل البرد هذا وهذا الفصل هذا كيكثر فيه الامراض بزاف، كتكثر لينا ديك الكحبه، ديك الكحه او السعال الحاد كتكثر بزاف في هذه الفتره هذه، في هذا الوقت ديال البرد. هذاك الشيء علاش جبت لكم واحد الوصفه خطيره، يعني دواء جد فعال طبيعي 100%. يمكن لكم تستعملوه للكبير للصغير لاي واحد من الناس اللي كيعانيو من ديك الكحه او الكحبه ولا داك السعال الحاد اللي ما تيبراش لكم. عيوتوا بالادويه، عيوتوا بالسيروات ديال الكحبه وداك الشيء وما كتقضيش فيكم. بالنسبه للناس اللي ما كيقضيوش فيهم داك الادويه، بحال الناس اللي كيكونوا ديابيتيك ولا شي حاجه، داك السيروات ما تيقضيوش فيهم. داكشي علاش جبت لكم هذه الوصفه هذه، كانت كتستعملها الوالده ديالي وبرات عليها. بعدا نوريكم هذا الوصفه هذه بالكاليبتوس. هانتوما الكاليبتوس هو هذا، معروف الكاليبتوس. مشيت انا وبنتي قطفناه من الشجره. بلاتي نوريكم الشجره ديالو بعدا كيفاش دايره، باش الناس اللي ما تعرفوش ديك الشجره ديال الكاليبتوس انا صورتها معكم، تعرفوا بعدا الشجره كيفاش كتكون دايره. بعدا عاد نعطيكم الوصفه. بالنسبه لشجره الكاليبتوس هي هذه، هانتوما شوفوا الورقه ديالها كيفاش دايره، شوفوا العود ديالها كيفاش داير. هذا هو. لازم شي شجره، اجي نمشيو شجره شويه حاضره، هذه عاليه. هانتوما ها هو هذا. ها هي ريتاش كتقطف كتقطف الكاليبتوس. يلا جري قطفي واري هكذاك. انا شدها من يدها تطيح باش هانتي. ها هو يلا قطفي راه مزيان والله الا مزيان الحلق هكذاك صافي. ها هي طفات ليا واحد الكميه من هنا. هانتوما شوفوا معايا بعدا الاوراق ديال شجره الكاليبتوس كيفاش كيكونوا بعدا. هانتوما كتكون هاد الوريقه ديالهم بحال هكذا طويله ورقيقه. هانتوما راه جد فعاله للكحبه وداك السعال الحاد. اللي ما لقيتوش ليه الدواء راه تيبرا بواحد الظرف وجيز. غنعطيكم 3 ايام ان شاء الله الا تبعتوا هذه الطريقه غادي تبرا، وكنقسم لكم بالله الا مجربه وجد فعاله 100%. هانتوما دابا شوفوا معايا الطريقه كيفاش كندير ليه. كناخذوا كوكوط او طنجره الضغط، كنديروا فيها واحد شويه ديال الماء، غير شي كاس هكا ديال الماء. هانتوما القياس، غير الجهد اللي طلع لينا فيه ديك الغليه باش يعطينا داك البخار اللي غنستنشقوه. كنديروا الماء هكا في الكوكوط وكناخذوا واحد الكميه ديال هاد الاوراق بحال هكذا. هانتوما داك العواد ديالهم كنحاولوا ناخذوا حتى العواد بحال هكذا. هانتوما بعدا كنغسلوه مزيان، خصو يكون مغسول مزيان بحال هكذا، وديروه في الكوكوط هكذا ويكون فيه داك الماء باش يطلع لينا فيه ديك الغليه اللي حنا عندنا الغرض بداك البخار ديالو. صافي هنا كندوزو كنسدو الكوكوط، كنسدو صافي وكنديروا لها الصفاره. هنايا هي بلاصه الصفاره كنديروها وكنردوها كتغلى لينا في الماء. صافي هنا كنديروا لها هاد الصفاره ديالها وغنردها هنا فوق البوطه.
صافي هنا شعلت عليها وخليتها حتى تغلي ليا مزيان. وهذا باش تعرفوا هاد الكاليبتوس الفوائد ديالو. هاد الوراق هذه ديال الكاليبتوس عامل طبيعي مضاد للالتهابات، وكيوسع داك الشعب الهوائيه ودوك القصيبات ديال الرئه، وكيقلل المخاط، والشيء اللي كيجعلو كيشفي داك السعال بصفه نهائيه. ومن الفوائد ديالو انه كيحافظ على صحه البشره وعلى صحه الاسنان، وكيخفض ضغط الدم، مضاد للالتهابات، وكيساعد في تخفيف الالتهابات والمفاصل، وكيقوي المناعه. عنده بزاف ديال الفوائد. كيف ما خلاوها حديث ومغزل، بيد ما طلعت ليا فيه داك الغليه يغلى ليا باش طلع ليا هنايا البخار من ديك الصفاره ديالو. انا غنقول لكم علاش عطيتكم هاد الوصفه. هاد الوصفه اقسم لكم بالله الا استعملتها الوالده ديالي، ديك الساعه كانت الوالده ديالي فيها الكحبه، كتعاني من داك الكحبه لمده عام. تصوروا سنه كامله، عام كامل وهي كتكحب، حيت كانت مسكينه الوالده ديالي كدير الدياليز. كانت كتفيق بكري، كتخرج كتكون سخونه في الفراش، وكتخرج باش كتمشي دير الدياليز وضربها البرد. الستر ديالها جمع عليها البرد، ومرضات واحد المرضى واعره. هادشي راه قبل هادشي الفتره ديال الكورونا، الله يحد الباس وصافي. وكانت بدات كتكحب بزاف، تتكحب بزاف، وكانت ديابيتيك. وكيعطيو هذوك الادويه والسيروات ولي زونتيبيوتيك، والو حتى شي حاجه ما قدات فيها، لدرجه شكوا ليها في السل، ولاو تيقولوا ربما يكون عندها السل هو السبب. مشينا ديناها للمستشفى هنا في الرباط، عندنا مستشفى ديال مولاي يوسف هو الاختصاصي في امراض ديال السل. المهم داروا ليها الكشف وداروا ليها الراديو وداروا ليها كل شيء، ما لقاو عندها الحمد لله حتى شي حاجه. وصافي ناضو قال لك عنده لا سكانير باش نعرفوا اشنو عندها بالذات، حيت ما قدات فيها حتى شي حاجه، حتى شي ادويه ما بقات كتقضي فيها. عطاوها سكانير، مشينا درنا ليها سكانير الاول وما بان فيه والو. عاودوا قال لك سكانير نوع اخر. اول مره كنعرف السكانير فيه انواع. عطاو عاوتاني سكانير واحد اخر، قال لك هذا نوع اخر تيبين لنا دوك القصيبات الهوائيه، داك الرقيقين، باش نعرفوا شنو فيها. ملي دارتو عاوتاني ما فيها حتى شي حاجه. دخلوها داروا ليها واحد البيت صغير تيسدوا عليها، تيعبروا ليها الهواء، ياك ما فيها الربو ولا الضيقه ولا شي حاجه. الحمد لله ما لقاو عندها والو. عطاوها التحاليل ما لقاو ما فيهم والو. داروا ليها واحد، انا عاقله من هذا العرق اللي كيكون عندنا هنا في هذه البلاصه هذه، من هنايا داروا ليها واحد تحليله. قالت ليها الطبيبه باش نعرف شنو عندك بالذات، والحمد لله ما عندها حتى شي حاجه، وهكا كتكحب، والكحبه ما براتش ليها نهائيا. عينا بالادويه ما عرفنا حتى شي حل. حتى واحد النهار ملي بغى سيدي ربي يجيب الشفاء، كنا جايين بحال هكذا من سبيطار مولاي يوسف، جايين في الطاكسي، كرون طاكسي، ركب معنا واحد السيد. هذاك السيد بدينا بحال هكا كنهضروا في الطاكسي، هو يقول لنا غنقول لكم واحد الوصفه غتشكروني عليها وغتفكروني عليها فيما تفكرتوني، دعيو معايا، ومن دابا تندعيو معاه الله يعطيه صحته. هذه هي اهم حاجه. هو اللي عطانا هذه الوصفه هذه. قال لنا كتعرفوا الكاليبتوس؟ قلنا ليه تنعرفوا. قال لنا غتاخذوا هذوك اوراق الكاليبتوس، غديروهم بحال هكا في كوكوط، وغتخليو ديك الغليه تطلع فيهم، وملي تبغي تنعسو ديرها هكا على راسها، وتستنشق داك البخار ديال الكاليبتوس، وتشرب منه واحد ربع كاس حتى نص كاس تشربو، وتغطي على راسها وتنعس. ولكن ما خصهاش تشوف البرد بصفه نهائيه حتى لغدا ليه. صافي جينا ديك الليله مشيت جبتو ليها، حيت حدانا واحد الشجر ديال الكاليبتوس، مشيت جبتو ليها ودرت ليها هاد الوصفه هذه. والحمد لله والله العظيم 3 ايام جاب سيدي ربي الشفاء. وكنتمنى سيدي ربي يشافيكم حتى نتوما كاع الناس اللي فيهم الامراض. كنتمنى سيدي ربي يشافيهم. ولا تبعتوا هاد الوصفه هذه والله العظيم غتفكروني عليها، وغدعيو مع داك السيد اللي كان هو السبب باش برات الوالده ديالي. واقسم لكم بالله تبرات. شوفوا شحال في الادويه وما براتش بديك الادويه، وبهذا الكاليبتوس هذا الحمد لله برات. وكنتمنى لكم الشفاء كاملين ان شاء الله الرحمن الرحيم. كاع الناس اللي مرض الله يشافيهم، والله يحد الباس، والله يرفع علينا هذا الوباء، والله
يحيد علينا الامراض يا ربي يا كريم. وهاد الفتره ديال البرد الصراحه، هاد الفتره ديال البرد الصراحه كلشي كيكون مريض. الله يجيب الشفاء وصافي. ودابا غنوريكم ملي غيطلع البخار، شوفوا معايا كيفاش غادي نستعملو. هانتوما هنا ملي بدات كتصفر، هانتوما هنا ملي بدات كتصفر لينا غتحيدوا هكا الصفاره. هانتوما غتحيدوا الصفاره. هذا البخار هذا كديروا شي فوطه بحال هكذا، بحال هكذا، وكتعرضوا لداك البخار اللي كيطلع. هانتوما بحال هكا تبداو تعرضوا ليه تيطلع معكم مزيان داك البخار. شوفوا على ريحه فيه واحد الريحه زوينه. صافي هنا غتبداو ديروا، غتعرضوا لداك البخار مزيان حتى تحسوا براسكم عرقتوا، وجهكم عرق صافي السخونيه. وملي تشوفوا عاوتاني سالات تصفر، ردوا واحد شويه، يكون معكم شي حد اللي ردوا فوق البوطه واحد شويه، غير 2 دقائق باش طلع عاوتاني البخار. وحلوا فمكم ونيفكم باش يشربوا مزيان داك البخار ديالو. ومن بعد غتحلوا الكوكوط. هانتوما شتي هاي بحال هكا يبدا يطلع البخار على الوجه مزيان، على النيف وعلى الفم بحال هكا على الوجه، حتى ما يبقاش البخار نهائيا. صافي هنا كتاخذوا واحد شويه، غنخوي انا بحال هكا. هانتوما كتاخذوا واحد نص كاس كتشربوه صافي باش الصدر ديالكم يسخن. صافي كتشربوا هاد نص كاس هذا صافي، وديك الساعه كتنعسوا حتى للصباح ان شاء الله. كتعاودوا كتسخنوا وكتشربوه عاوتاني على الريق. وبالنسبه للبخار الا بغيتو ديروه 2 المرات ولا 3 المرات في النهار، المهم ملي ديروه ما تخرجوش للبرد نهائيا. غادي تعرضوا ليه وجهكم وما تخرجوش للبرد. ديك الساعه غير كتستنشقوا داك البخار ديالو صافي وغتنعسوا لمده غير 3 ايام. والله العظيم الوالده ديالي 3 ايام بالضبط برات. لا قبالكم ان شاء الله تنتوما صبراو. والله يشافي جميع امتي سيدنا محمد، الله يشفينا جميعا. اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي ازمه الله يفكها عليه، واللي عنده شي مشكل الله يجعل سيدي ربي يحيد علينا هاد المشاكل ويحيد علينا هاد الوباء يا ربي، يرفع علينا هاد الوباء يا رحمن يا رحيم. والله يجيب الشفاء للجميع ويا ربي امين. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وتكونوا استفدتوا من هاد ابسط حاجه بسيطه والناس ما تعرفوهاش. وكيف ما حنا كنا ما كنعرفوهاش ولينا كنعرفوها، وتشافينا حنايا ووليداتنا ويعني العائله كاملين والناس كاملين اللي ما تعرفوهاش قلناها لهم. وكنتمنىكم حتى نتوما تعرفوها وتنتوما الله يجيب لكم الشفاء. وتهلاو ليا في راسكم، والسلام عليكم، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.